اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد و plan جديد. نهار غزال بحالكم. السلام عليكم. ما كاينش اخويا السيبير هنايا، غنخرج واحد la carte. المهم وصلت لواحد السيبير، غادي نجبد واحد la carte وبقاو معايا. المهم انا الله خرج من السبيطار كما كتشوفوا، غادية للدار، قضيت الغرض وغادي نمشي ان شاء الله للدار. السبيطار باش انني نشد rendez-vous لواحد الناس من العائله، واحد المراة مريضه مسكينه مهرسه، دعوا لها بالشفاء العاجل وبقاو معايا. انني وصلت للدار وقلت لي قسم الله، عاد فطرت. المهم صت ولدي معمر لي واحد البراداتي وخبيز، قسم الله وصافي. لا ما نكذب عليكم اخوتي، واخا تشوفوني هكا ورانا ديما كنصور معاكم اللي كاين، وقلت ما كنخبيش عليكم، اصلا ما كنخبيش عليكم، ما نكذبش عليكم والله. غادي حكاني بالعظم، قالت الشي قتلتني، واحد فيا الكرا والضومه والمشاكل ديال الدنيا والدين فوق راسي، ولكن صابره. ما عرفتش علاش صابره اصلا، ما تنعرفش راسي علاش صابره، ما عرفتش. تنقول على وليداتي وراكم عارفين ما عنديش مدخول يومي، راه كما كنقول لكم في اي فيديو، ما عنديش مدخول يومي، هو اللي مقاتلني. الا عيت من الخاطر، ربي اللي عالم بيا، ما عرفتش فين نعطيها فين نمشي. قولوا مرة حليب مرة ريب. كنبغي ننسي معاكم وكنبغي نفتح لكم قلبي، نتوما عائلتي من بعد الله والنبي رسول الله، راكم عائلتي، راه ما عندي حد لا حنين لا رحيم. انا وهاد الولاد، هاد الوليدات اللي عندي ما عندهم حد غير الله. كتبش عليكم خنوقه بحال الخنقه، حلم بيا على الله. عرفت فين نعطيها فين نمشي فين منين نجيب. عرفتي تزايرت عليا الوقت بزاف، الفكرة دابا ما لاقياش باش نخلص 15,000 غادي نجمعها لكم، كنجمعها بمشقة الانفس، يعني انني كنقصها من كرشي وكنحطها، وما عنديش مدخول يومي. داكشي تاع الله سبحانه، والله ربي شاهد عليا، راه كنعاود لكم من قلبي الخالي. مخنوقه والله الا مخنوقه، ما كنصيب حتى فين نبكي، تنخرج برا وكنبقى نبكي نبكي نبكي. عايشه في واحد الدوامة، ما عندهاش المخرج، وليت مخنوقه بزاف، عرفت اش ندير في حياتي والله ما عرفت. قولوا اللي بغيت تقولوا، انا ما عنديش المشكل. راه كاين اللي من غادي يقول لك لا راه ما عرفت شنو، انا بغات تسعى، انا راه ما فرق هاد الاخر، تنموت عرقه. ملي كان ما نصير ما نجبد الدراري وليداتي، ما نصير ما نجبد ليهم ما نعطيهم، عرفتي ولينا ناكلو شي ماكله ما عرفت. الحمد لله على كل حال، كنتقاتل على ودو، ودابا المشكل صغيرة بزاف. عيت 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 عيت، محتاجه الدعوات ديالكم بزاف، دعيو معايا بالفرج فكل كرديه، راه ما لاقيه لا من ناكل ابدا، حتى الحنان ما كنحش، كنعطي لولادو ما عنديش. كنحاول انني ندير اي حاجة باش نرضي ولادي، كنحبهم اي تنبغيهم كنعطيهم كلشي، ولكن انا ما عنديش، انا ما فياش، سبحان الله ما عرفتش ندير. مرضت في الحياة ديالي، يجي واحد يلومك ولا مهز العلامة ولا يضحك يتبلى، والدنيا هادي كدور سوها بالدالة كدور. انا اليوم في هادشي غدا يكون الاخر هادشي. انا داعيه الله كاع اللي كان حيله سبب في حياتي باش دمرني، حيت الله سبحانه.